مرحبا أخ الشيف شاهين، تحية طيبة لك ومعطر بأريج الورد. أنا من عشاق الخبز وهو المعجنات الفرنسية والإيطالية. أكو مطعم برازيلي يقدم خبز، نوع من الخبز، وهذا الخبز اللي أعرفه هو بتشيز، يعني جبن داخل. فأني ما أعرف شنو مكوناته وهو كلش طيب وأني أموت عليه. فأرجو منك أن تسوي لنا إياه وتقدم لنا إياه، وإن شاء الله نشوفك دائما متألق. وتحية طيبة مني حسام غسام، أتمنى لك كل الخير. شكرا جزيلا. يا أستاذ حسام تدلل. بصراحة أنا ما مسوي هذا الخبز قبل ولا مجربه، بس راح نجربه هسه سوية ونشوف شلون راح يطلع إن شاء الله. طيب بدولكة كبيرة راح نطق بيها بيضتين، واحدة اثنين وقع بيها القشر، نشيله بالقشر الثاني. زين ما حد شاف. فوق البيض مالتنا راح نخلي كوب كامل حليب بارد، بعدها راح نخلي فوقها نصف كوب زيت زيتون. على الميزان مالتنا راح نخلي الكاسة، وهسه راح نجيب لنا جبن بارميزان ونبرشه. الخبز هذا يحتاج طن جبن بارميزان. بقت عندي هاي آخر قطعة، راح أفككها بيدي شوية هواية. نشيل الجبن مالتنا ونخليه ويا باقي الخليط. إضافة من عندي راح نخلي شوية شطة، أنا دا أستعمل هنا نوعية اسمها سيراتشا. هسه راح نجيب السلاح مالتنا نخلي بيه الشاجور نشيكه مضبوط، وراح ناخذ بيه كل المكونات إلى أن كلها تمزج ويصير عندنا اموسيفيكيشن تام، حكي الإنجليزي. المهم خلطوها هواية إلى أن كل الجبن هذا يذوب بالخليط. بعد هسه حطوا إيدكم فوقها حتى لا تنلاص. هسه بالكاسة مالتنا راح نخلي طحين. الطحين اللي يستعملوه بهذا الخبز مو عادي، طحين اسمه تابيوكا، يجي من نبات التابيوكا. دوروها بالانترنت راح تعرفون شنو هذه. هسه راح نشيله ونخليه داخل الخليط مالتنا شوية شوية، لأن هواية ينثر مثل عبالك النشا. نخلي فوقها ربع طن ملح، مهم جدا. وهم ناخذ السلاح مالتنا ونبدي نخبط كل هاي المكونات إلى أن يصير عندنا عجينة كلش قوامها كريمي ولماع. راح ننزل الأطراف مالتنا لأنها من بيها شوية تابيوكا، وهم نرجع نخلطها حتى كلها تنخلط وصل عندنا المقادير مضبوطة. هسه راح نجيب لنا قوالب مال بوب كيك. أنا ما عندي قوالب صغار، عندي هذول الكبار. راح نخلي بيهم شوية زيت زيتون، ندهنهم بالأطراف كلش زين حتى ما يلزق عندنا هذا الخبز أثناء الخبز. وهسه راح نخلي كمية من العجين مالتنا داخل هاي القوالب كلياتها. أعتقد خلينا هواية عجينة، ما أدري، خلينا نجرب. هسه راح نشيلها وندخلها بالفرن على حرارة 220 فوق وجوا إلى أن يصير لونها ذهبي ويخبل. طلعناها من الفرن، بقى شلون شكلهم يخبل، يعني ما أدري شلون هيك النفشوا. بقى من جوا كريسبي نايس، بس شنو قوامهم ثقيل. راح نشيلهم ونخليهم على صفحة. ريحتهم كلش طيبة كلش. راح احاول اجرب طريقة ثانية. راح اخلي شوية هواية زيت بالقوالب مالتنا، وراح اسوي في التكنيك مثل ما يسوون البريطان اليوركشير بودينج مالتهم، ينطيهم قوام كلش خفيف وتنفش بالفرن كلش هواية. راح نخلي الطاوة مالتنا على الطباخ بحيث تحمى كلش زين، النار هي وشغالة والزيت مالتنا كلش حار. راح نصب العجينة مالتنا اللي سويتها هاني قبل شوية ونوزعها على كل القوالب. ملاحظة ما راح اخلي هواية مثل ما خليت اول مرة، بس لازم الزيت يكون حار. هسه راح نشيلها وندخلها بالفرن الى ان تستوي ويصير عندنا لونها ذهبي يخبل. والله خلينا نجرب الدفعه الاولى شلون كانت. بقى شلونها من جوا، الله طن جبن. تخبل بس ثقيله تخبل. الدفعه الثانيه هسه طلعت من الفرن، واو بقى شكلها شلونها كريسبي وخفيفه كلش، لونها توب. هسه راح نقص الدفعه الثانيه. نايس، من برا كريسبي من جوا جبن هوايه ممتازة، هواية أحسن من هذيك. خلي نقصهم بالنص حتى نشوف الفرق بيناتهم. هاي أول وحدة كلش ثقيلة ومليانة من جوا، أما الثانية واو بقى شلونها فارغة ومن برا كريسبي ومن جوا بيها شوية جبن. أنا حبيت هاي أكثر. أستاذ حسام إن شاء الله حبيت هاي الوصفة. شكرا لكم المتابعة، في مال الله.